Bonjour chers élèves de première année du collège. Aujourd'hui on va corriger l'exercice réalisation du profil topographique. Avant de commencer, je vais faire un petit rappel des étapes de la réalisation du profil topographique. On va commencer par déterminer c'est quoi le profil topographique. Le profil topographique, comme on a expliqué déjà, c'est la forme de la surface de la Terre. يعني شكل تضاريس سطح الأرض. كيف هو الشكل ونحصل عليه انطلاقا من خريطة توبوغرافية لا كارت توبوغرافيك. إذا بروفيل توبوغرافيك كنمزو انطلاقا من خريطة توبوغرافية، والخريطة التوبوغرافية أصلا تتكون انطلاقا من تضاريس الأرض. إذا تضاريس الأرض تعطينا خريطة توبوغرافية، نحن نعتمد على خريطة توبوغرافية لكي ننجز المقطع الجانبي التوبوغرافي. الشكل التالي يتم إنجاز خريطة توبوغرافية على الشكل التالي. on a un relief تضاريس من سطح الأرض على هذا الشكل. تضاريس سطح الأرض تكون عبارة عن ارتفاعات وانخفاضات. دونك هنا المنطقة مرتفعة، هذا ارتفاع، من بعد تنخفض، من بعد ترتفع، من بعد تنخفض. سي ان غولييف. الوغ هنا نحدد الارتفاعات على شكل مستويات. إذا هذا المستوى أول مستوى، المستوى الثاني، المستوى الثالث، الرابع، الخامس، السادس. هاد المستويات كل مستوى تيكون عندنا ارتفاع. بيان سور المستوى الاول الارتفاع ديالو هو 200 متر. هذا الارتفاع هو بالنسبه لسطح البحر. لو نيفو زيرو هو سطح البحر. المستوى الذي يليه 300 متر بارابور au niveau 0. Le niveau suivant c'est 400 500 600 700. اذا عندنا هنايا 7 نيفو، وكل نيفو عنده التيتود ديالو ارتفاع. هنا هادو دي نيفو مستويات، كل نيفو عنده ارتفاع ديالو. يقومون باسقاط هاد المستويات على سطح مستوي، يعني واحد لا سيرفاس هي اون سيرفاس بلان، سطح مستوي، ويعطينا هذا الشكل. هذا المستوى كيعطينا شكل منحنى. اذا هذا المستوى يتم تمثيله على شكل منحنى كورب، كنسميو كورب دو نيفو، منحنى للمستوى. وكيكون فيه ان شيفر، هذا لو شيفر، هذا الرقم يمثل الارتفاع لالتيتود. اذا هكذا نحصل على الخريطة الطبوغرافية عبارة عن منحنيات دي كورب دو نيفو، وكل كورب دو نيفو تيكون عنده التيتود ديالو اللي هي sous forme d'un chiffre. إذن ça veut dire que tous les points qui appartiennent à cette courbe ont l'altitude 200. يعني جميع النقاط اللي كتنتمي لهذا المنحنى، منحنى المستوى، هي ارتفاع ديالها 200. المستوى الثاني نسقطه على المساحة، تعطينا une courbe، واحد منحنى الارتفاع ديالو 300. ainsi de suite 400 500 600 et 700. دونك هنا كنحصلوا ما هي الخريطة الطوبوغرافية. هي عبارة عن منحنيات، هي تمثيل لسطح الأرض. c'est une représentation d'un relief. كيفاش كيغوبريزونطيو؟ عبارة عن دي كورب دو نيفو، منحنيات المستوى، وكل منحنى يكون عنده ارتفاع. الملاحظة اللي كنلاحظو هنا بالنسبة لهاد منحنيات المستوى أن الفارق ديال الارتفاع ما بين المنحنى والمنحنى الموالي نفسه في جميع الخريطة. إذن هذا الارتفاع هنايا في المنحنى الأول في لاكورب الأولى عندنا هو 200، اللي تابعو هو 300. ما هو الفارق الارتفاع؟ هو 100. ما بين 300 و 200 كاين عندنا 100. ما بين 300 و 400 سي لو ميم، سي 100. ما بين 400 و 500، ما بين 500 و 600، ما بين 600 و 700. إذا هما فاش قسموا المنحنيات قسموهم بطريقة متساوية، قسموا المستويات قسموهم بطريقة متساوية، وبالتالي المنحنيات غيكون عندنا تساوي البعد أو فارق الارتفاع ما بين منحنى والمنحنى الذي يليه. هذه كتسمى l'équidistance. C'est la définition de l'équidistance. L'équidistance c'est quoi?
c'est la différence entre deux courbes de niveau successifs est le même dans toute la carte topographique. يعني نفس الخريطة عندنا الفرق ما بين المنحنى والمنحنى الموالي هو نفسه في جميع الخريطة. وبالتالي هنا العملية الأولى transformation d'un relief à une carte topographique. Donc là, l'exercice, on utilise la carte topographique directement pour réaliser le profil topographique, pour réaliser le relief. Donc, on va corriger l'exercice 2, page 78. Calculer la première question, la première étape et la première question, première étape. Les étapes de la réalisation du profil. Toujours, on doit déterminer l'équidistance. خصنا نحددو تساوي البعد أو الفارق ما بين المنحنى والمنحنى الذي يليه. On a déjà calculé l'équidistance de cet exercice. حسبناها ملي خدنا لو شيفر 75 و 124. شفنا الفرق بيناتهم وقسمناه على عدد المنحنيات اللي عندنا بالتساوي. كنمشيو بنفس الارتفاع مثلا 75 ملي حسبنا لقينا 5 بقينا كنزيدو ب5 لان عندنا ما بين 75 و 124 حنا كنرتفعوا وبالتالي غنبداو نزيدو 5 نبقاو نزيدو 75 80 85 حتى وصلنا 120 وعندنا هنا 124 بوان كوتي يعني الحساب ديالنا صحيح. Deuxième étape, c'est on note les altitudes des points d'intersection entre les courbes et le segment. Les points d'intersection هي نقط التقاطع. التقاطع بين ماذا وماذا؟ التقاطع بين المنحنيات les courbes de niveau et le segment. Le segment كتكون معطيه هنا. Le segment عندنا le segment AB. في l'exercice chaque exercice كيعطيونا un segment AB MK XY على حساب l'exercice. حنا كنشوفوا تقاطع ديال المنحنيات مع القطعه l'intersection entre les courbes et le segment. هنا عندنا اول تقاطع يعني نقطه مشتركه ما بيناتهم جوج. التقاطع الثاني هو هنا. التقاطع الثالث ديال المنحنى الثالث عندنا هنا في هذه المنطقه وبالتالي كنحددوا جميع التقاطعات اللي كاينه ما بين A حتى ل B. Entre A et B on détermine les points d'intersection puis on note l'altitude des points. الارتفاع ديال هاد النقط حنا ملي كنشوفوا المنحنيات حسبنا لقينا 75 80 85 اذا هاد المنحنى لا كورب كاع لي بوين اللي كينتميو لا ميم كورب عندهم ميم التيتود دونك اون نوت هنا الالتيتود ملي كنوصلنا 120 لا كورب سي لو ميم اذا هنا تا هو عندنا 120 115 سي لو ميم 115 يعني لي كورب هنا سو ريبيت. من بعد كنكملوا هاد لي زوطخ كورب اذا هنا غادي 120 غادي كنقصوا غنبقاو غادي كنقصوا ب5 اللي هي ليكيديستونس حتى كنكتبوا لي زالتيتود ديال لي بوين tous les points qu'on a en intersection avec le segment. L'étape suivante sur un papier millimétrique on dessine deux axes perpendiculaires محورين متعامدين. المحور الاول العمودي لاكس فيرتيكال كنديروا فيه لي زالتيتود الارتفاعات. لي زالتيتود كناخذوا ادنى ارتفاع اللي عندنا اللي هو 70. لاحظوا راه عندنا هنا 70 وعندنا اكبر ارتفاع هو 120. هاد البوان كوتي ما كتقاطعش هنا مع القطعه وبالتالي ما غنعتبروهاش. اذا عندنا 120 هو l'altitude la plus haute et la plus basse هي 70. خصنا تكون عندنا 70 représentée و 120 représentée sur l'axe. كنخليو 1 سنتيمتر ولا 1 دومي سنتيمتر وكنبداو كنمشيو بنفس المسافه وبالتالي كنكتبوا لي زالتيتود اللي عندنا في الخريطه الطوبوغرافيه ديالنا. puis l'étape suivante on faire la projection perpendiculaire ديال لي بوين d'intersection. هاد لي بوين بروميير بوين كنديروا لها لا بروجيكسيون ديال بروميير بوين لالتيتود ديالها 80 كنديروا لها لا بروجيكسيون حتى ل 80 وكنرسموا بوين 85 كنزلوا ل 85 كنرسموا البوين 90 انسي دو سويت ما كنوبليوش حتى بوين كاع لي بوين كنغوبريزونطيوهم
Puis, on relie entre les points avec le crayon. بقلم رصاص كنجمعو ما بين النقط، وبالتالي كنحصلوا على الشكل تضاريس سطح الارض اللي هو هذا كنسميوه لو بروفيل توبوغرافيك. هاد لا كورب اللي كنحصلوا عليها، هاد المنحنى كيمثل لنا شكل تضاريس سطح الارض اللي كتبدا عندنا من 80 كترتفع لينا حتى 120، من بعد كتبدا كنخفض لينا حتى ل 70. اذا هنا انطلاقا من خريطه توبوغرافيه حصلنا على مقطع جانبي توبوغرافي. انطلاقا من خريطه توبوغرافيه لا كارت توبوغرافيك il nous a donné le profil topographique. Merci pour votre attention et à la prochaine séance.